شكرا. ما عندنا سلوك شيء على التعبيدي. انا وائلي التعبيدي، انا وائلي مرخصك، انا رجال اكاديمي مثقف، اعرف شلون حكي. تنقلها بامانه، بكل امانه، للسيد العبادي، قل للعالم ترى تسبيكم من الصبح لليل، من الصبح لليل تسبيكم. ليش العراقيين الاعلامي؟ احنا بلد حريقة قداته، الدنيا محترقه. ليش؟ احنا مو ولدكم؟ ما تريدونا؟ انا زادني شرف، زادني شرف من طرت بالطياره. تعرفني؟ تعرفني؟ هذا زيج العراق، هذا زيج العراق الشريف اللي تابع على بيته. راح ابوي الله يرحمه، قال ولدي سافرت ترجع العراق لا تحبوه، وراح ابوي. العراق عراقنا. من رخصته كان رافع ايدي شموده فيه. العراق عراقنا، اللي بالكراده واللي بالمدينة واللي ببغداد جديدة واللي ببلد ولدكم. امانه تنقل انهيار، قل له مواطن شيخ زيجه قدام سبع الدجيل، هذا البطل الحمد جار. قل له امانه، امانه صفوها بيناتكم، ترى ضربه الله هي القوية، ضربه الله هي القوية. مرخصتك ولا 3000 واحد بالعباس ابو فاضل يطبوا لهم للسجن مال الحوت. انت شريف، انا احبك، ما عندي لا عسكري، وجاي اقول لك انا شريف، انت شريف واحبك، لا عسكري ولا اريد اوصل لك. من صعدت بالطيارة، انا صعدت بالطيارة، انا العراقي، وامانه انقل لهم اياه. انا حاكي، امانه انقل لهم اياه، شق زيجي للعراق، لامهات الشهداء، للشباب الطلاب الجامعات الخريجين، للشباب الحلوة اللي راحت بالكراده وببلد وببغداد الجديدة. انا مريض والله العلي العظيم، يوميا ما نايم الصبح. امانه السيد الدفاع الشريف انقلها لهم، للغبان غير الغبان. انا ادبيا ما اتجوز على واحد، بس قل للعراقيين ترى يسبون بيكم، والله يوميا يسبون بيكم. روح للكراده شوف الكراده صار بيه، بس شمع وبكي، المسيحي والسني والشيعي والكردي كلهم قاعدين. انا فرحت من صعدت بالطيارة انت واخوي. اخوي امانه من يوم سبع الدجال هذا، امانه حملك اياها، تقول له ترى العراقيين كافي. جزاك الله. شكرا، بارك الله.